السلام عليكم خوتي احبابي، معكم اليوم VIP قفطان. جبت لكم اخر ما كاين في الموديلات ديال التكشيطه والقفطان. كما كتشوفوا الفوق في الصف الفوقاني هذا كيقولوا له الثوب ديال الحاج عمر بروكار، لبسه تبطين. مرحبا بكم عندنا. كما كتشوفوا موديلات زوينة ديال 2024. اللي عجباتو شي حاجة يتواصل معنا. مرحبا، الخير موجود. هذه اللبسه ديال الكريب بالطرز، طرز رباطي، ولكن هذه كريب بالتبطين حتى هي. وهذه تليجه، مبرد تليجه، طرز الرباطي باللوان ما شاء الله. هادي les colliers تيجيو des accessoires اللي كيكونوا مع اللبسه ولا قفطان، حتى هما كاينين. مرحبا. هاد اللبسه هادي ديال المبرة محفره تيقولوا لها، حتى هي من شنو سميتو، دات جودة عالية تبارك الله، راه مطلوبة في السوق. دون نظام.